شو اسمك؟ الاسم إبراهيم الدهمش من السعودية، الرياض. طيب، وبتحب اسمك؟ أكيد، وبعشقه. هين، كلهم بيقدروا يلبسوه ومعناه حلو، يعني هو أميرة. نعيم. ما كتير، ما بحسه بالبقى لإلي. كبرت عليه وربيت على الاسم وبعدني مقتنع فيه، بحبه كتير. بحبه، بحب اسمي كتير. ليكي يا فادية، أنا بلش البخار يطلع على راسي. ها، مين الرجال، أنا ولا أنت؟ لا، أكيد أنت. عال، ما دام أنا الرجال لكن بدي سمي ابني رفعت. ابنك؟ ما يكون ابني كمان. يا فادو يا حبيبتي يا عيوني، اسم رفعت كاسم أحلى بكتير من اسم جون بيير. لا، أنا بدي سميه جون بيير. رفعت. جون بيير. رفعت. جون بيير. رفعت اسم رنان وحلو، ليكي ما أحلى رفعت، اسم رنان وخفيف على الدينة مثل جون بيير. جون بيير إيه ما حلو. ما حلو؟ اسم رفعت احسن، لكن ما اسم رفعت كثير اسم démodé. démodé؟ اهلين حبيبتي، ليش اسم جون بيير دارج؟ شو بدك تعقديه للصبي من اول عمره؟ شو بدك الاولاد يركبوا مقلته بالصف ويضحكوا عليه، يصيروا يأشروا عليه؟ لا حبيبتي، ما عاش انا ابن لإلي بده يمشي على الطريق ويصيروا الناس يتمسخروا عليه من ورا اسمه، خلينا على اسم رفعت احسن. ليك انت ما بينحكى معك، انا رايحة على بيت اهلي. إيه روحي روحي مطرح ما بدك، اخر همي ضربة سد ما ترد. قال جون بيير قال، ايه فشرتي على رقبتك. يا حبيبي. روق استاذ، بجيب لك كباية مي؟ ليك ما اوقحها. مين؟ مرتي. قال شو؟ قال بدها تسمي لي ابني، ابني انا بدها تسميه جون بيير. وانت شو بدك تسميه؟ رفعت. بشرف ليك بدي اسالك سؤال، خليك عادل، خليك عادل بحكمك دغري، اي اسم احلى، رفعت ولا جون بيير؟ ليك ما ابشع هالاسم، في ابشع من هيك اسم؟ جون بيير، JP. maître جون بيير، جون بيير، بتجي شوي اعمل معروف؟ إيه يلا لحظة. حلو اسم جون بيير، ما بيه شيء يعني.